صباح الخير عليكم البنات، جاسبر تكونوا كامل بخير وعلى خير هانين، صحتكم مليحه. اليوم حنا ماشي نديروا المقروط مع حنوني، ما راه عندي راه دينا المقروط. شحال درتي ما؟ زوج عبار، 3 غرافي. 3 غرافي سميد هكذا موين موين صافي 6 غرافي زوج عبارات. ايوا دروك درناه بلا سمون الموين البنات مع الأقرب. انا عمري ما درت المقروط، نتعلم له معاك اليوم ماما. انت تسال نص معلقه صغيره ولا معلقه؟ لا، نص. شرينا انا عسل وعندي كاكاو. ما تفيدنيش حتى نعمرو، ما تفيد. خاطري الموك اجي نجيب كومبليتي البنات. هنا ذوبنا السمن المدينه، نكومبليتيوها بالزيت دروك. غرافي سميد، غرفيه سمن مع مراش وتزيدي الزيت. زوج زيت سمن يا دبون. شحال من عمرها درتهاش. شكون اللي جا في خاطره؟ شكون اللي يهب لك؟ شكون؟ هبني محمد. هبني ندير المقروط كل يوم يشوفه في اليوتيوب. ندير في السيفي المقروط، ما نخليوهلاش في خاطره. يعز خاطرك كاما. خليوه هكا حتى العشيه. يرقب عليك يرقب عليك. ولا البنات عشيه نوريو لكم كيش تكونوا نخدموا فيه ان شاء الله. ولا البنات هنا 2 كيلو عقده شريتها واجده، نديرو فيها جنجلان. كويير دو جنجلان، أربعة. ما بكري كانوا يديرو حتى كبابة. ما عندهاش ديت كحال. دير شي كبابه، ما عرفتش. نو ما ديريش. الزيت كوميان؟ الزيت عندك بزاف باش تعكر. ببغي 3 كويير. 4 كويير ولا 4 5. انا نعكرها عكريها مزيان.
انا هنا البنات راني ندير الصابلي. طحنت اللوز باش ندير كعب غزال، صابلي وكعب غزال ومقروط. ديري هكا حبه بدا يطلع، خاصها شويه. انا ميا مورسو باش نشوفوا الزيت. تاني خالتي فوزيه مسكينه تعرف دير قريوش. مرة البنات هاو معكرات المقروط. هاو رحنا سيينا قبل ما نداوه باسكو قالت لي مادي شحال ما دارتش المقروط هذه حال 10 سنين. لا لا راه عاد ها قدامي. ريحة المقروط ما هالعام جات خالتي خديجة دارتهولي. Ça fait longtemps que j'ai pas fait. اللي لا تصنصر خير عاد زاد هو الله يرحمه j'ai pas touché les gâteaux c'est la première fois. C'était 10 ans. الله يرحمهم ماما ويوسع عليهم. C'est pour faire plaisir à Mohamed je le fais. Sinon je le fais pas. ربي يحفظك أم. محمد قالك ديري غطاء. والله صغير مشي. اللي بيان روي نديرو في العسل تكون باردة.
انا قبل كنت نسخن فيها حتى قلت طفي الغاز. كنت حاسبه نديرو العسل سخونه اما تحطيه غير بالعقليه. ويت ما ويت تسهك غير ديري هكا. ما نبغيش نغطس، نخاف نحلها. لا ما تخليش. لا ما راه نحل. ما تخاف غير نحل. قالت لي البنات، قالت لي لا نحل من البالكون راه قدامي نزروطه. قالت لي البالكون راه قدامي غير منا نزروط باش الكوري يجيونا يقول لك المحومه قرمه والسميد. وليت معاكم البنات، فوالا وليت معاكم. دروك هنايا باش ندير الغريبيه تاع نواد كوكو يبغيوها الدراري بزاف. هنا البنات جو في فيغ دو ميزور، ماشي غير ميزور وحده باسكو درته و ايناس ضربت منه ما خلاتش. قالت لك ماما عاودي ديريهولي. جي بوركوا با نبقي لي الصوالح معليش بصحاتهم. هنا البنات ندير 6 تاع البيضات. نورمالمون نتوما 3 ميزور، اون ميزور ديرو غير 3. انا ندير 6 باسكو جو سي ياكلوه لي خير من حاجه اخرى. انا ولادي ياكلوا غير لي صابلي ولا هذه الغريبيه تاع نواد كوكو. فوالا هنا 6 تاع البيضات، 500 غرام دو نواد كوكو. انا هنا درت 500. هنا 450 غرام دو سمول. Mais après je vais voir si je rajoute ou pas. 400 grammes, j'ai pas mis 400, je mets 300 grammes de sucre glace normalement. 250 grammes de noix de coco, c'est 200 grammes de sucre glace. Moi je mets 500 grammes de noix de coco, 300 grammes de sucre glace, 2 zestes de citron et 2 verres d'huile, verre de thé, hein, casse la taille, une pincée de sel. Je vais la mettre maintenant. Je me sèche. Voilà, bismillah. Moi, j'essaye de mélanger avec les mains, comme j'ai réussi la première. Inch'Allah, j'essaye de réussir celle-là, Inch'Allah. Voilà. Je mets de bien mélanger. انا البنات هاد العام ما درتش الكاطو بزاف، درت غير اللي نقدر ياكلوه لي ولادي باسكو شاك فوا ندير. الوغ جي دي بوركوا با هاد العام ندير غير اللي ياكلوه ولادي ان شاء الله. regardez les filles, elle a doublé le volume. انا هنا ندير 2 كيسان تاع الزيت. الناس ما عديتش نحرك بيديا، جو تري فاتيغي. عندي الباتور، جو دي بوركوا با. la noix de coco كاملة، la levure un sachet et demi, voilà, la vanille,
renverser. هنا البنات 2 cuillères de confiture d'abricot معمرين مليح. بسم الله. وهنا بنخلط بيديا باسكو انا الكوكو on peut pas la passer au batteur. نزيد في لا سمول après ça sert à rien تصحوها باسكو تشرب لا نوا كوكو تاعي كيشرب مهما يدم يزيد يشرب لكم شويه. نزيد لها كامل هذا تجي نيشان نخليها تزيد تشرب شويه لو طون جو ديباراس مون بلان دو طرافاي. نجيب لو بلاطو عليه فوالا. شوفوا البنات كي جات تلصق شويه في اليدين مي ما تخافوش منها، خليوها تشرب السميد يشرب لو طون فو ديباراسي بلون طرافاي. ديروا كاش حاجه دورو تعاودوا توليو ديروها تجي كيما هكذا. شوف عاد تجي شويه ناشفه الطالخ. بنات هاودا راني عمرت شويه ما هنا نديها يلصقوا. هانا نرفد هكذا ينبل ابوبري دو 30 غرام. عاود درتهم كاع الدوزيام طور السكر. دروك البنات هنا غير جابي غير شويه هكذا فوالا. شوفوا من الفوق ندخله فوالا نطفي عليه البنات من الفوق ودروك نديره يطيب غير من التحت à 160. mais je crois que je vais le laisser en bas. الفوق ناقص كي نشوف بلي زاد نحل داك الاس نطفيه ونحل عليه ما البنات. هنا ديروا غير 200 دوغري. je vais essayer je vais faire ça. نعاود نحل نقدي عليه من التحت نقدي عليه من التحت ونخليه ابوبري 15 مينوت من التحت ابوبري. جو بونسي يطيب 15 مينوت باسكو جو مو رابيل با شحال خليته نقول لكم لا فيريتي. مي جاطري يفو با ترو طيبو سينو يلبس. فوالا البنات الكاطو ها هو وجد. هنا اليوم راه نهار العيد درته كي اليوم الغدا العيد. الكاطو جاني يهبل البنات يدوب في الفم ما تخليوهش يطيب بزاف دي كي يولي دوغي سي بون. البنات راني نوجد لو بروشين فيديو لا سويت تاع نهار العيد. تبعوني جو فوز ام تري تري فور وما تنساوش لي لايك اي جيم. بيزو.